والذي كان باختيار. جاء صار كان صافي لو قرب يا بلال قرب شوي. هذا الاستهداف يوم الجمعة الماضي استهداف 20 أيلول والذي كان باغتيال القائد. يلا سيبك وطي راسك شوي. ايوه خليك هيك. ايوه بعد شوي وطي راسك بعد شوي. حط انا وراكم وين؟ والله الرحمن الرحيم يا الله جبت يا الله يا الله